مسجله بابا ايه على الموبايل؟ مش مسجله رقم. مش مسجله رقم بابا؟ ليه؟ عشان مش في دماغي اصلا. طب انت مسجله ماما ايه على الموبايل؟ ولا برضه مش مسجله رقم ماما؟ ست الكل. هي ست الكل؟ انت عندك اخوات؟ انت اصغر واحده؟ اه. انت اخر واحده؟ اه. طب قولي لي كده، ماما بتديكي كام مصروف؟ لا مش ماما اللي بتديني، بس هي بتديني فلوس. امال مين اللي بيديكي مصروف؟ جدو. جدو وابو ماما؟ لا ابو بابا. ابو بابا. طب مسجله ابو بابا ايه؟ بابا. مسجله بابا؟ طيب تاخدي منه بقى كام مصروف؟ زي ما انا عايزه. يعني زي مثلا انت عايزه منه 5000 جنيه. هو نفسه مش معاه 5000 جنيه. هو جدها لو معاه 5000 ما كانش يعرفها. طب مثلا انت عايزه منه مثلا 1000 جنيه، ولا برضه مش معاه ال1000؟ لو هعمل فيها حاجه ماشي هيديني عادي.